موديل وزي ورديناهم كعبة واحدة اللي هي الكوش ابليكاسيون في الموديل تي سي بي بي معايا. من بعد جينا للكوش ترانسبور، قاعدة هي بيدها على كوش ترانسبور. الكوش اللي تحتها شكوني؟ ريزو هذيك كيف قاعدة على كوش اي بي، دو لو نون دو اي بي والاخر تي سي بي بتاع الكوش ترانسبور. دونك تي سي بي اي بي، دونك هما المين لي كوش مين بتاع الموديل تي سي بي بي. باهي نهبطوا اللوطه نلقاو قداش مازال نعمل كوش في الموديل هذا. دو كوش دو اخرين اللي هما شكونه؟ ليزون دوني فيزيك وفيزيك. لا كوش فيزيك هذوما الاثنين اون تي روغروبي اللي هي اون سول كوش اللي هي الكوش شكوني؟ سميناها الكوش ماك، الكوش ليزون دو دوني. متفاهمين؟ نرجعوا لك كمان. دونك نبداو كل وحده تقول لنا c'est quelle couche. الكوش اللي هي chargée de la constitution des trames. انا جو في نوتي ومن بعد باش نشوف. باش نحط باش نحط ومن بعد شنو هي الكوش الكونستيتيوسيون دي ترام. ليزون دوني يعني باش نكتب ومن بعد باش نشوف. واللي بعد ريزو كوش ريزو. واللي بعد ليزون دوني مرة أخرى. ليزون دو دوني دو بو ان بو ترانسبور دو بو ان بو مش ترانسبور. باش نحط انا باش نحط لي ريبونس ومن بعد باش نشوف فيهم كيفاش يصاير. ترانسبور نيكست. ني encodage des structures de données. Physique. Présentation. مش l'encodage en binaire مثلا. En physique ولا شكون قال؟ Présentation. Présentation. On verra. Next. Oui, contrôle de flux. Contrôle de flux. نعديوها. Accès une station sur un lien adjacent. Liaison de données. Suspension reprise sur une activité. الF نقصد réseau. Réseau. Session. Connais session. Suspension avec reprise sur une activité. Session. ما حاجة أخرى؟ يبقى نرجع. هاي فيه. باش نبداو. نظمي. هاي c'est constitution des trames. C'est la couche de liaison de données. هي اللي باش تكتبها بها. Détermination du chemin à travers le réseau. واضح réseau. Détection des erreurs de bout en bout. فما شكون قال liaison de données فما شكون قال transport. شكون صحيح شكون بدل الراي وشكون؟ Vous êtes pour quelle réponse? Liaison de données. Liaison de données. هو الموتي تي سي بي. نسمع فيك. مادام مش تي سي بي معناتها لي بروتوكول هما اللي يعملوا لنا كوريكسيون تي سي بي. طب quelle couche? فين couche les protocoles هما c'est au niveau des couches. في لي ترانسبور نورمالمون تي سي بي اي بي ولا. باهي باش نرجع. كان جات ديتيكسيون اي كوريكسيون دي زيرور. راهي جات ليزون دو دوني. ليزون دو دوني قلنا تعمل ديتيكسيون اي كوريكسيون دي زيرور مي من معناها دو بروشان بروج. دايوغ on a utilisé le mot de prochain proche من واحد اللي بجنبه
يبعث فما ايرور يعاود يرجع له يخدموا بحذا بعضهم لي بحذا بعضهم هكا ولا لا مي دو بوت ان بو معناها من السورس للديستيناسيون كي نكملوا كل شيء فما اون اوتر فيريفيكاسيون سي لا كوش ترانسبور معناها les données ont été transportées de bout en bout من source de destination à ce moment-là نعاودوا نعملوا une détection une correction ou la détection éventuellement d'erreur donc هنايا اللي عندنا c'est de bout en bout كان جات ماهيش de bout en bout راهو liaison de données c'est bon B encodage des structures de données encodage des structures de données physiques ولا la présentation مادام كنقولوا انكوداج نقصدوا معناتها يولي اون بينير وكل لا et d'ailleurs هنايا باش تعرفي انت les structures de données est-ce que في الكوش فيزيك عندنا علاقه بالstructure des données نعرفوها نحن données في الكوش فيزيك شنو نحن متخصصنا في الفيزيك شنو هي دوني بينير donc هنايا c'est la présentation des données cryptage compression c'est au niveau de la couche présentation c'est bon كامله contrôle de flux شكون حكينا عليه contrôle de flux ولا لا في الكور حكينا جبدنا عليه وي جبدنا عليه نفكركم باش جبدنا عليه contrôle de flux تفكر وقت اللي حكيت لكم على لو سو سبيله وسطال حكينا مرة عليها ولا لا تفكروها الو يظل نفكر سطال تفكروا لا وقت حكينا هو بالحق او حتى لو ميكانيزم يوتيليزي اسمه معناها الكونترول دو فلو سي لو سو معناها كيما عندك الروبيني سي لا سورس تاع الماء تاع الدوني بتاعك واللو سو هذاك سي لو ريسبتور كي فا ريسيفوار لانفورماسيون كي نقوي في الديبي انا تاع الشبيله تاع لي فلو دو دوني اللي جاييني ما عادش نجم نتحكم في الكريستال هذاك باش يفيز دونك لو ريسبتور on ne peut plus absorber les données اللي باش يجيو on ne peut plus contrôler les données اللي باش يجيو باش يفيضوا عليه دونك شنو نعمل انا انت كي تبدا تتفرج كي تشوف السطل باش يفيز معناها في الغيال كيما هو ليميتور كيما هو الريزو قاعد يشوف شنو اللي يصير كي يشوف الريسبتور باش يضيع يوغا دي بيرت لو تو دو بيرت باش باش ينقص الفلو بتاعو باش ينقص في السباله باش ينقص في لي دوني اللي عنده دونك هذاك سكون ابيل لو كونترول دو فلو جو كونترول لو فلو من واحد لواحد جو كونترول ما بين ليميتور بير ايميتور ريسبتور ما نخليش لو ريسبتور بومباردي بار لي دوني اللي عندي نقيس سكون ابيل هي فما زيد الميكانيزم دو فينيتر كوليسونت كنت نبعث له 4 4 فلو نولي ننقص نبعث له زوج ونشوف كان سافا نزيد نقوي وانا ماشي ندوزي كونترول دو فلو et au niveau de la couche liaison de données. Liaison de données, fait des corrections d'erreurs, fait un contrôle de flux, l'accès au support physique, CSMACD, tout ça, c'est au niveau de contrôle, c'est au niveau de la liaison de données. L'accès sur une station située sur un lien adjacent. شكون هذا accès à une station située à un lien adjacent فما شكون قال liaison de données فما شكون قال réseau الريزو c'est pas un lien adjacent quelle couche حسب رايك liaison déjà انت قلت تو accès au support physique لا c'est la couche liaison de données خاطر الريزو ما تعمليش لاكسي ما تعطيني الشوما هكا سسبونسيون ريبريز دون اكتيفيتي شقولنا كلكم متفقين على انها الكوش سيسيون شقولنا الكوش سيسيون باش يحلك انت في ماكينتك حل دي فناتر هاو ياهو هاو ما نعرفش انا حل تيمز هاو حل ما نعرف شنو كي تقص عليك الكونيكسيون وتعاود ترجع لك ويمشي يرجع لك كل واحد بلاصتو ترجع لك الياهو فعل الياهو الاخر لابليكاسيون على الاخر سور لو بور دونك سسبونسيون كثير سسبونسيون اي لا ريبريز سير في بلاصتها
c'est synchronisation. Ça, c'est au niveau de la couche session. C'est qui va gérer tout ça. Ben, c'est bon. Kamala, Oui, madame. quelle est l'utilité d'une adresse IP par rapport à une adresse physique? Ce n'est l'utilité. C'est là. L'adresse physique, c'est l'adresse physique. الماك L'adresse MAC. Vous voyez, l'adresse IP, c'est l'adresse universelle. اللي نستعملوا فيها pour quoi faire. شنو هي الحاجة اللي نستعملوها قبل ما كانتش عندنا adresse IP فما حاجة ما كناش نجمو نعملوها. شنو هي؟ Identifier le réseau. قبل ما نحكي Se connecter, ما كناش نجمو نكونيكتيو من غير ادريس اي بي مدام. فوالا كلها كونيكسيون. قبل كنت ريزو هكا لوكال تنجم تخدم مي باش تخرج لبرا ما تنجمش. Donc ça va. Maintenant, l'utilité par rapport à l'adresse physique, c'est la communication. Mais, Kamlo. Pour quelle raison un modèle de réseau en couche a-t-il été développé? Bon, falsa شوية باينة بحالها mais juste. قالك بقات نقرا هنا. أي في قولي شوية راهو TD مش هنا باش نعملو راهو ce sont des travaux اسمهم TD travaux dirigés. اش معناها travaux dirigés? Je dirige mais je ne corrige pas. باهي ونحيو لي l'enregistrement. مش فاهمنا من غير enregistrement. فهمنا ولا ما تفهمناش؟ شنو السكوت هذا؟ لا مدام انا هنا علاش مش مشكل. مش فاهمة من غير enregistrement. نورمالمون مالكش خاطر اليوم تي دي مش تي بي. ها؟ مو اليوم تي دي مش تي بي. ولا انا ما قلت فين. صار مطلقة هي الحكاية معناتها في أي حاجة لا. Qui est en train d'enregistrer? ما عرفتش كيك ولا ما نعرف ديجا بديت بعد درش. هاي arrêtez بالله. خلينا نكملوا. وما معناها يجاوبني اللي قاعد يعمل في الانجسترمون. مدام نورمال كنت تظهر لك 3 بوينت نجم تنحيها. ما حبش تنحالي. هاي قالك 3 بوينت بجنب الوحدة نتاع الميكرو. أنايا؟ راك فما 3 بوينت بجنب الميكرو غاديك. هاي كمدام بجنب الوحدة تاع البارتاج 3 بوينت. ما جاني شيء. جو كليك توا جاتني. كليك عليها. اعمل ستوب. هي ما حبيتش. اعمل ستوب ريكوردينغ. لا ما حبيتش انا معناها اللي انجستر قولي مدام